السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة معلم المنازل. كنشارك معكم هاد الشقق اقتصادية من مدينة الدار البيضاء، شقق F3، جوج بيوتا وصالون كوزينة وحمام، شقق خاص للمستفيدين أو للمستفيدين من الهدم، شقق أو مقابل الهدم مقابل 12 مليون أو 10 المليون. يعني هذا هو السكن الاقتصادي. وكاين شقق كيفهم تاني كيديروا 25 مليون أو 20 مليون على حسب البلايص وعلى حسب المدن في المغرب. الشقق اقتصادية خاصة للمستفيدين، يعني في الدخلة تاع سباتة أو الدخلة تاع شارع الشجر ما بين مديونة والدار البيضاء في مشروع الرشاد. خوتي ما تنساوش تابوناو معنا في هاد القناة مازال جديدة باش نحققوا فيها الشروط ان شاء الله، باش نتجاوزوا هذيك 4000 ساعة مشاهدة و 1000 مشترك. راحنا تجاوزنا النص تقريبا، حنا عادين 500. القناة مازال جديدة، يلا عندها شهرين تقريبا بدينا كنشر عليها، في النص في رمضان، باش هكا ان شاء الله نبقاو نشاركو معكم شقق اقتصادية تاع 25 مليون تاع فين ما نخدمو بشي مشروع ان شاء الله نبقاو نبارطاجيو معكم في هاد القناة. المهم نتوما غير كملوا الفيديو، ديروا j'aime، ديروا شي commentaire يكون مزيان باش هاد الفيديو يتفاعلوا، باش نجيبوا العدد ان شاء الله تاع السوايع. اما المشتركين راه غادي مزيانين ان شاء الله في هاد القناة. هذه هي خوتي، كاين كما تشوفوا الطالب راه فيه 6 البراطم. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، وشكرا لكم.